كمل بعدين هذا القوس. تمام، راح يصير عرضه تقريبا 5، عرضه 5. واضح؟ ونزلنا منه لهنا هذا الخط طوله 7 كان. تمام، بعدين راح نرسم تكملة هذا الشكل. ننزل بخط عمودي طوله 6 من الجهتين، طوله 6، ونسد القوس، عفوا نسد المستطيل 6، ونرسم القوس. تمام، بهالطريقة. والتكملة شنو؟ يبقى التكملة ناخذ خط على امتداد هذا الخط، الربطة ويا البرج بهالطريقة. بهالطريقة. واكو بعد تكملة بسيطة بهذا الشكل. ومن هاي الدائرة من منتصفها نرسم خط الربطة ويا البرج، خط متقطع بهالطريقة. يبقى الباقي شنو؟ بهذا الرسم مفتاح اللوحة مرقمين، يعني جايين على هذا الشكل كاتبين 1. تمام، انا ما راح اسوي بداخل دائرة، راح رأسا اكتب 1. جايين على هذا الشكل كاتبين 2، راح ارسمه هذا كاتبي 1، هذا كاتبي 2. تمام، فأنت 2، هذا 2، هذا الشكل هو 2. تروح تشوف بمفتاح الشكل شو اسمه. واضح؟ هاي الفكرة. 3، هذا 3. تمام، 4، هذا 4. 5، هذا 5، هذا الشكل 5. هذا 6، وهذا 7، وهذا المشبك 8. تمام، يا الله 8. هذا الشكل مالتنا 9، هذا الشكل 9. واضح؟ بعدين عندنا هذا الشكل هنا 10. هذا الشكل 11 هنا، هذا 11. هذا 12، هذا 12. هذا 13، 13 يعني معناته المضخة. 14 هذا الشكل همينه مضخة. 14 هذا 15، وهذا 16 هذا المخرج، و16 وهذا 17. 17 وهذا آخر واحد، هذا هنا، هذا هنا. هذا 14، هذا 15، هذا 16، وهذا آخر واحد 18. تمام، والهذا مسهلة هاي شو اسمه الأسهم. هذا سهم عندك، هذا سهم منا داخل، هذا منا طالع، هذا أكيد منا داخل، هذا منا طالع. مثل ما عودتكم السهم آخر شي سووها وزعوا لنا إياها. تمام، هاي سهمين منا طالعة، طابة العفو قصدي. هذا داخل أكيد هنا، هذا طالع من هنا أكيد، هذا هنا طالع من هنا، هذا طالع من هنا. هذا عندك راجع هنا، هذا عندك داخل هنا بعد. هذا داخل هنا، واحد داخل هنا أكيد. خلص الرسم. شوية وانزل لكم المفتاح.